السلام عليكم ومرحبا بكم في هاد لا فيديو ضمن فيديوهات سلسلة اش ندير من بعد الباك. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نتكلموا على ليكول ناسيونال سوبيريور داري ميتيي ولا كيف ما كتعرفوا لانسام. مي قبل كنبغي نشكر الصديق ديالي عبد الحفيظ سعود على هاد البادره الطيبه اللي قام بها واللي جات في وقتها، حتى جينيرالمون ابخي الباك كلشي كيكون متالف، كيبغي دي زانفورماسيون على دي زيكول، كيبغي شكون اورينتيه، كيبغي بلوتو دي زيكسبيريونس ديال الناس اللي ديجا دازو من هاد لي زيكول وكيعطيو البيرسبكتيف ديالهم. دونك في هاد لا فيديو ان شاء الله هادشي اللي غادي يكون، وكنبغي نقول ليه سدد الله خطاك و بون كونتينياسيون. Alors, l'ENSAM, c'est une école d'ingénierie qui forme des ingénieurs d'État في 5 سنين. وهاد l'école post-bac, donc نقدر ندفع عليها directement après le bac. Les branches اللي مطلوبين سي sciences physiques, sciences maths, SVT et technique. Donc حاليا في المغرب جو بونس عندنا 3 انسام، دونك انسام مكناس، انسام كازا اي انسام غابه. ديرنييرمون كانت لانسات غابه وكانت بدلات لها التسميه ولات سميتها انسام غابه. دونك لي فيليير كل مدرسه وعندها لي فيليير ديالها، مي جينيرالمون عندهم نفس السيستم اللي كيتمشاو به كاملين. Ce qui concerne le système اللي ماشي عليه l'ensemble, c'est un système modulaire. وهذا الشيء بالنسبه لي دو سيكل اللي كاينين، دونك سيكل بريباراتوار و سيكل d'ingénieur. Concernant سيكل بريباراتوار القرايه فيه كتكون 2 ans ولا هما اللي كيتسموا لي 2 années préparatoires intégrées. فهاد لي 2 ans كنقراو لي زوتي ماتيماتيك و فيزيك نيسيسير. هاد لي زوتي هما لي باز ولا لي كونيسونس دو باز اللي غادي نحتاجوهم باش نقراو ولا نقدروا نقراو سيكل d'ingénieur ديالنا. دونك شنو كنقراو جينيرالمون سي في المات l'algèbre, l'analyse, في الفيزيك l'optique, mécanique de solide, mécanique de points, l'électricité, thermodynamique, في الشيمي الكريستالوغرافي, l'atomistique, chimie organique. Donc et كنقراو bien sûr les langues, la communication, développement personnel, donc et sport bien sûr et sport. وما نساوش حتى لي تي بي اللي كيمكنونا من اننا نابليكيو لي زاكي ديال لو كور. دونك سكي كونسير لو سيستيم دو فاليداسيون، فشاك اني كنقراو 12 ديال لي موديول و 6 ديال لي موديول بار سيمستر. دونك في هاد 6 ديال لي موديول جينيرالمون في الاخر د العام باش نفاليدي لاني ديالي خصني يكون عندي اون موين جينيرال ديال دوزيام سيمستر و البروميير سيمستر سوبيريور ا 10، وخاصني يكون لي نومبر ديال لي موديول اللي قل من 10 يعني اونتر 5 و 10 خاصهم يكونوا قل من 4، وما يكون عندي حتى شي موديول عنده لا نوت انفيريور ا 5 حتى هذيك لا نوت كتسمى اون نوت اليميناتوار ولا ان سي ار. دونك جينيرالمون اللي عنده ان سي ار تيعاود العام كامل واخا يكون parmi les majors واخا يكون عنده اون موين جينيرال سوبيريور ا 10 ويكون هذيك الموديول الوحيد اللي عنده اون نوت اللي قل من 10. دونك ان سي ار قل من 5 دونك غتعاود العام كامل مالوغوزمون. هادشي سكي كونسير لي 2 زاني الاولين. دونك في السيكل دانجينيور في هاد لو سيكل كنديرو كنمشيو كنتافيكتاو لواحد الفيليير. دونك لي فيليير اللي كاينين سي جيني اندستريال، جيني ميكانيك، جيني انفورماتيك اي انتيليجونس ارتيفيسيال، ماناجمنت دي سيستيم انتيليجون اي جيني الكترو ميكانيك. دونك في هاد لي فيليير كل واحد فيهم كيقرا توتالمون دي شوز ديفيرونت، يعني حتى شي حاجه ما كتبها شي حاجه سوف جيني اندستريال و جيني ميكانيك عندهم ان ترون كومون اللي كيقراو فيه presque la même chose, presque la même chose, pas exactement la même chose, mais عندهم بزاف ديال لي موديول اللي بحال. دونك سيستيم دو فاليداسيون في هاد لو دوزيام سيكل دونك بحال الاول سوف كو في العام خاصنا تكون عندنا اون موين جينيرال لي سوبيريور ا 12 اكبر من 12، وخاص يكون عندنا لو نومبر ديال لي موديول لي اونتر لي راتراباج خاص يكون عندنا انفيريور ا 3، وخاص ما تكون عندنا حتى شي موديول صغر من 8 لا نوت ديالو صغر من 8 حتى ان سي ار في سيكل دانجينيور كتولي هي 8 عوض من 5. دونك هذا سكي كونسيرن شنو تنقراو لو سيستيم دو فاليداسيون. شنو نقدر ندير من بعد لانسام؟ دونك كاين دو شومان بوسيبل ولا دو بوسيبيليتي، سوا انني نمشي نخدم في لي زونتربريز بالستاتيو ديال انجينيور، سوا انني غادي نمشي نبريباري الدكتوراه ديالي سوا على برا ولا نيت هنا في المغرب.
دونك وكاينه واحد لو بوين اللي نسيت ما دويتش عليها في لا كيسيون اللي كانت قبل، هي لا موبيليتي ولا الدوبل ديبلوماسيون. دونك لانسام ديجا عندها دي كولابوراسيون مع دي زيكول دانجينيور اللي كاينين في لا فرانس. دونك في الكاتريام اني على فان الكاتريام اني الا كنتي بارمي لي ماجورون ويعني بارمي لي 10 بروميير في شاك فيليير، دونك كتكون عندك لا بوسيبيليتي باش انك تمشي تكمل قرايتك في لا فرانس ودير تما دوبل ديبلوماسيون، دوز ستاج تما، و الا بغيتي تخدم تما تخدم لا شوز اللي ما كنصحكمش بها بيان سور. الوغ من بعد ما شفنا هادشي كامل، بيان سور لا كيسيون اللي غتكون كدور في بالكم هي كيفاش نقدروا ندخلوا للانسام. دونك غادي ندوي ابار لا سيتوياسيون اللي كيعيشها المغرب دابا ولا بلوتو كيعيشها العالم كامل. سي كو قبل كانت كتكون اون بريسيليكسيون بازي سور لا نوت ديال ريجيونال و ناسيونال، اللي بورسونتاج ديال 25% بالنسبه للريجيونال و 75% للناسيونال. وكتكون اون بري سيليكسيون، من بعد منها كنمشيو ندوزو ان كونكور اللي بازي سور الفيزيك والمات، اللي غادي ندوي عليه ان شاء الله في الدوزيام بارتي ديال الفيديو اللي هي اكسبيريونس. و من بعد صافي كتخرج لا ليست برينسيبال وتمشيو نتقيدو عادي تنبداو القرايه ديالنا. مي فيو لا سيتوياسيون اللي كنعيشوها دابا، جو بونس كو غادا تكون جيست اون بري سيليكسيون، يعني اون بري سيليكسيون غيكون ان اكسي ديريكت بلا كونكور بلا والو. الوغ في هاد لا بارتي ديال لا فيديو ان شاء الله غادي ندوي على ليكسبيريونس ديالي، التجربه المتواضعه. دونك انايا كنت خديت الباك بسيونس فيزيك مونسيون تري بيان. من بعد اون فوا خديت الباك جاتني هذيك الرهبه ديال شنو خصني ندير من ورا الباك. ديجا كانت عندي يعني ملي كنت صغير كنت ديجا كنحلم انني ندير لي كلاس بريبا، ومن بعد انني ندير اون ايكول دانجينيوري. مي مالوغوزمون ما كان فاتح عليا الوقت باش انني ندفع الكلاس بريباراتوار. ديكو ما قدرتش نحقق هذا الحلم. مي بقيت كنشوف ديما يعني شنو نقدر ندير شي التيرناتيف اللي يقدر يديني الميم ديريكسيون. ديكو بديت كنفكر في لي زيكول دانجينيوري بوست باك، يعني لاكسي ديالهم غيكون ديريكتومون ابخي الباك. يعني كنلقى بزاف ديال لي زيكول لانسا لانسام لاف اس تي. صافي بديت هذيك الساعه بديت نبريباري لي كونكور، يعني بويسكو ما كانت لا اورينتاسيون ولا والو. ديكو بديت تنخدم في كل شيء، بشويه بشويه بديت كنسول الناس اللي ديجا كانوا كيقراو في لانسام. بديت كنسول لي بروف ديالي كيبروبوزيو عليا دي زيتيديون اللي كانوا ديجا قراو عندهم وكيعطيوني دي كونساي على ليكول دانجينيوري. ديكو بديت كنكوليكتي في لي زانفورماسيون، يعني ما هذه هي لا سورس الوحيده اللي كانت عندي، هي الريزو ريلاسيونال ديالي. يعني الريزو ريلاسيونال ديالي بديت كنقلب على لي زانفورماسيون راسي، بديت كنورينتي راسي براسي. من بعد عرفت زعما شنو خاصني نراجع باش انني ندوز الكونكور ديالي. دونك عرفت ان في لي زيكول دانجينيوري كيكون المات جينيرالمون قاصح شويه على داكشي اللي كنا كنقراو حنا سيونس فيزيك، يعني بحال هذاك المات كيحطوه للسيونس مات. يعني دوكو بديت كنبريباري، بديت كنقلب سور انترنيت على دي زيكزامبل ديال لي كونكور اللي ديجا كاينين. مالوغوزمون ما كاينش لي ريسورس بزاف في اسو نيفو، مي حاولت ندير لو ماكس. دوكو بديت تنبريباري المات، بديت تنخدم عادي، تنراجع الدروس ديال المات اللي كانوا ديجا، تنخدم تمارين، تنخدم دي كونكور. صافي النهار اللي جا الكونكور ديال لانسام، كان لانسا واقيلا قبل مشيت دوزتو، كنت دوزتو في خريبكا. كانت خرجات لا ليست ديال لي زادمي. كنت في لا ليست داتونت. دونك بقيت كنتسنى. من بعد مشيت دوزت حتى كنت دوزت موراه الكونكور ديال الانسان، واللي كنت زعما كنت دوزتو في الفيزيك والمات. كونسيرنون ليكسبيريونس ديالي زعما في الكونكور، زعما انا حاولت ما امكن نخدم لو ماكسيموم. يعني في هذاك الوقت الضيق ما غاديش تخدم كل شيء، مي غتحاول تخدم لو ماكس وتمشي تسيبلي لي كيسيون اللي غتخدم. يعني ما غاديش تبقى غادي بهذاك لوردر. مشيت كنختار لي كيسيون، اول حاجه قريتها هي الكونكور كامل، كنقول هاد لي كيسيون هما اللي غادي نبدا بهم. بديت بلي كيسيون اللي ساهلين، ومن بعد مشيت كنقلب على لي كيسيون اللي نقدر تكون عندي فيهم لا ما، يعني نقدر ندير فيهم شي حاجه. كونسيرنو المات واقيلا جو بونس ما خدمتش داكشي كامل، خدمت غير النص، يعني ما خدمت النص ديال لي بروف. باغ كونطخ الفيزيك كنت صافا، كنت خدمت فيه مزيان،
والحمد لله ملي كان تافيشا لا ليست ديال لي زادمي كنت طلعت في لا ليست برينسيبال. ان فوا طلعت صافي ما بقيتش فكرت في لي زوتر زيكول. لانسا واخا كنت في لا ليست داتونت مي كنت طلعت ابخي وكنت كانوا صيفطوا لي ميساج المهم في لو كونت ديالي اللي كنت سجلت فيهم عندهم كون راني تقبلت باش نجي نجي نتسجل. مي ديجا كنت قبلت في لانسا ديال اسفي دونك ما نقدرش نمشي حتى تما بحكم انا كنقرا غير في بن سليمان وكنسكن غير في بن سليمان. دونك جاتني انسان بانت لي هي زعما لوبورتونيتي مزيانه وقريبه. يعني وكتوفر فيها كاع الشروط. ديجا سولت لي جون لي لوريا ديالها وداكشي كيقول لي سي اون ايكول زعما اللي عندها اون ريبيتاسيون اللي مزيانه واللي زعما نقدر من بعد الباك من بعد لانسام تكون عندي زعما افاق زوينه. يعني ماشي ضروري غادي نمشي نخدم في اونتربريز مي نقدر ندير الدكتوراه ديالي دي بالنسبه لكاع لي زيكول. ولكن القضيه اللي عجبتني بزاف هي لا موبيليتي يعني الدوبل ديبلوماسيون اللي كنت ديجا دويت عليها. صافي انتغريت لانسام مشيت تقيت حطيت لي بابي ديالي. من بعد بديت كنسول زعما على شنو غادي نقراو في الانسام. يعني لا كيسيون اللي جاتني اول حاجه من بعد ما تسجلت هي بديت كنسول الدراري صحابي اللي ديجا في الانسام شنو غادي نقرا من بعد الانسام. كانوا الصراحه عقلت على واحد لا ريبونس كانوا قالوا لي سير غير ارتاح راه هاد العام غادي يدوز عليك فريمون مكرفص وغادي تسوفري فيه مزيان. يعني خديت بالنصيحه ديالهم صراحه ما درت والو مشيت هذاك العام هذيك العطله ارتاحيت باش نبدا العام ديالي اليز. ملي بدا العام صراحه في الاول داكشي تيبان بيزار. مي كنبغي نقول لكم سيكو ان هاد القضيه نورمال نلقاو ان داك الشيء بيزار وديفيسيل وماشي هو داك الشيء اللي تعودنا ان نقراو. حتى سي نورمال اي واحد غيدوز من هاد لا فاز ترانزيتوار ديال الليسي لي زيتود سوبيريور راه il va trouver des difficultés حتى لو نيفو ديال لي زيتود غادي يطلع وبيان سور غادي نلقاو دي بروبليم. مي لو فري بروبليم هو اننا نبقاو معتقدين اننا ما غادي نقدروا نديروا والو اننا غادي نضيعوا العام واننا ما نقدروش نكملوا وغادي نابوندوني في نص الطريق. وهذا لو بروبليم هو اللي طرا بزاف ديال الدراري صحابي اللي كنت عرفت عليهم في الانسان انهم ما قدروش يكملوا يعني ابوندوناو في النص ديال الطريق. وهذا هو لو فري بروبليم. مي انايا تحطيت في واحد لا سيتوياسيون درت واحد لو شوا دونك جو دوا اسومي جيسكا لا فان. يعني انايا صافي افيكتويت واحد لو شوا خصني نخلق راسي واحد لا سيتوياسيون نخلق راسي واحد الظروف واحد لي زاستيوس ندوز يعني انا نحاول نتادابط مع الوضع ولا نخلي الوضع يتادابط معايا. يعني انا هادشي صراحه اللي كنت درت في السيمستر الاول. يعني في السيمستر الاول كان واحد السيمستر اللي عامر بلي زيكسبيريمونطاسيون كنجرب هاد الطريقه دو بريباراسيون نشوف واش غادا تنجح ليا كنجرب هذيك نشوف واش سافا مارشي ولا سان فا با مارشي. يعني في السيمستر الاول كامل دوزتو بحال اون فاز ديال ولا اون بيريود ديسي. من بعد في السيمستر الثاني الحمد لله كنت صافي ديجا تادابطيت مع الوضع عرفت شنو كاين عرفت راه انك ما غاديش تبقى تجيب دي نوت بحال ديال الليسي انك خاصك تبريباري لي زيكزامان ديالك ديفيرابون خاصك ديفيرجي بزاف خاصك تخدم اكسترا اكزرسيس خاصك تحضر لي كور ديالك تحضر التي دي دير لي تي بي ديالك حتى لا بريزونس في الانسان اوبليغاتوار ضروري. يعني هادشي بديت كنطبق فيه فهمته في السيمستر الاول وبديت كنطبق فيه و لا ميم شوز درتها في لي دو زاني بريباراتوار كاملين. والحاجه الوحيده اللي كنصحكم بها سيكو ما تقتصروش فقط على القرايه وصافي حتى كاينه شي حاجه اللي سميتها الباراسكولير ولا لي زاكتيفيتي بارا يونيفرسيتير. كاين في لانسام ولا حتى في لي زيكول وحدين اخرين كاين بزاف ديال لي كلوب اللي كيديروا بزاف ديال لي زاكتيفيتي اللي تقدر تنفعك و ديفلوبي لا بيرسوناليتي ديالك اون طون كو انجينيور ولا اون طون كو ان اوتر ستاتيو. يعني حتى في لي زونتروتيان دومبوش داك لو ديبلوم ديالك كيكون جوست واحد الفيزا اللي غيخليك ولا غيخول لك انك دوز هذاك لونتروتيان دومبوش. مي ما غاديش يخول لك تاخذ لو بوست. يعني باش تاخذ لو بوست خصك تكون ديجا خدمتي على راسك في بزاف د الحوايج في لا جيستيون ديال ستريس في لي لونغ في الديفلوبمون بيرسونيل. يعني بزاف ديال لي زاكي خصهم يكونوا عندك اللي ما غيتعطيوش لك في القرايه ما يتعطيهمش لك المدرسه ما غيعطيهم لك الباراسكولير.
يعني هذه بارمي لي زعما النصائح اللي نعطيها لكم واللي استفدت منها بزاف في ليكسبيريونس ديالي. انا كنت مهتم بزاف في الباراسكولير، وكنت كندير دي زاكتيفيتي خارج الباراسكولير بحال التياتر. يعني التياتر كان عاوني بزاف باش نخرج من واحد لا بيرسوناليتي اللي تيميد وما تقدرش تدوي وما تقدر دير حتى شي حاجه. ميم لي كيسيون ما كتقدرش تبوزيهم على لو بروف غير باش تفهم الواحد البيرسوناليتي اللي جريئه ولكن في اطار المنطقيه، يعني توجور اون ريستون زعما محدود داكشي. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للاكسبيريونس ديالي في هاد لي دو زاني بريباراتوار. من بعد دزت لو سيكل دانجينيور. يعني ça reste la même chose حتى هو نفس الحاجه. كان ابليكي توجور لا ميم شوز لي ميم astuces. كان ابليكي دو بلوز اون بلوس، كنكتشف شي حوايج جداد اللي خصني نخدم عليهم وكنطور فيهم راسي باش انني نقدر في الاول نفاليدي لي موديل ديالي ونديفلوبي حتى لا بيرسوناليتي ديالي. ما قلت لكم في لي زونتروتيان دومبوش ما كيبقاوش طالبين ان سامبل انجينيور، مي خصو يكون عندك هذاك لافونتاج كونكورونسيال ولا شي حاجه اللي كديستانغيك على لي زوطخ باش يقدروا يختاروك انت وماشي الاخر. دونك هذه هي لا لوجيك اللي جينيرالمون كيمشيو بها. nous sommes arrivés à la fin de la vidéo. J'espère que راني عطيتكم غير شويه واحد ليدي على الانسام ولا سكي سي باس على الانتيريور د الانسام وكيفاش نقدروا ندخلوا ليها وشنو من بعد منها. وكنتمنى لاي واحد شاف لا فيديو مسيره موفقه، وكنقول لكم توجور خصكم تيفيكتيو لو بون شوا.